وحيضل مطلبنا بالثورة إعدام الرئيس، ورح نرفع رايتنا بينا بأرض المسلمين. وين وين لك وين الوحدة، وين الراية الوحدة، وين الجيش الواحد، وين لك وين الوحدة، وين الراية الوحدة، وين الجيش الواحد، وين لك وين. هاي المظاهرة طلعناها اليوم بإذن الله تعالى نصرة لوادي بردى، وبنتمنى نحن من الفصائل العسكرية اللي عندنا كلها تكون ايد واحدة ونصير جيش واحد ونساند اهالينا ببردى. هي عم يصير فيهم كثير كثير قوي، والنظام هو اللي عم يطش اهل دمشق كلياتهم، ضرب المياه الفيجة مشان يطفش اهل الشام. وبنتمنى من كل الفصائل العسكرية بسوريا جميع، بسوريا اقطب، انها تساند وادي بردى. حي الله شيء عمل عسكري، نحن ما بيطلع بإيدنا غير المظاهرة. نحن اليوم اجتمعنا بالغوطة الشرقية لنوقف مع أهلنا والمجاهدين في وادي بردى، اللي احنا بنحيي صمودهم طبعا، وبنقول لهم ان شاء الله انه النصر يكون قريب باذن الله، وبنحفزهم انه يضلوا صامدين لعل وعسى انه رب العالمين يعجل بالنصر. بالاضافة بالمظاهره كمان طالبنا بالجيش الواحد اللي هو اليوم يعني مخرج للازمة اللي نحن فيها. نحن بالغوطه الشرقية رح نضل بنطالب بالجيش الواحد، وبنطالب كمان القادة انه يستعجلوا بالرد على الشعب هذا، لانه رح نبلش بمراحل قادمة، هي مراحل تصعيديه رح تكون.